حقائق عن جسمك لازم تاخد بالك منها. لو شفت فجأة مادة مخاطية على عينيك، دي مادة بتفرزها العين لحمايتها من الأجسام الصلبة المحيطة حواليك، ودي طبعا بتكون وقاية للعين. لما تحس فجأة إنك بعد الأكل عندك إحساس بالقيء وبطنك مليانة مع إنك مكلتش كتير، فده دليل إنك كلت بسرعة والمضغ كمان كان بسرعة جدا. فحاول تبطأ من طريقة أكلك وامضغ الأكل براحتك جدا.